السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في خبر وترند. القصة الكاملة لأزمة زفاف البلوجر آية مكرم وتامر حسني بيقول أنا مثلها الأعلى. في حالة من الجدل أثارها زفاف البلوجر آية مكرم، وتحديدا رد فعلها على مفاجأة النجم تامر حسني لما دخل الحفل وهو متخفي في هيئة مصور مرتدي ماسك مش مبين ملامحه. وبعد الكشف عن الهوية ورفع الماسك من على وشه كان الذهول والفرحة الشديدة مسيطرين على العريس والعروسة اللي فضلت تنط وترقص، وعلامات الدهشة ما فرقتش وشها. ولما انتشر على مواقع التواصل الاجتماعي الفيديو ده مصاحب بهجوم على آية مكرم، معتبرين ان رد فعلها كان مبالغ فيه وما كانتش محترمة جوزها اللي قاعد جنبها. بعد ايام من الهجوم وردود آية مكرم واصحابها، خرج الفنان تامر حسني في اول تعليق على الفرح مستنكر الهجوم وشارح كواليس معرفته بالبلوجر وتصميمه على مفاجأتها في حفل زفافها بكتابة ستوري طويلة على موقع تبادل الصور انستجرام. وكتب وقال لي آية غير انها بنت ناجحة ومحترمة وطموحة، هي اصلا من محبيني من وهي طفلة، ودايما كان بيجي لي منها رسائل من صغرها ان امنيتها اني اغني في فرحها، وبعت لي من فترة ان بالنسبة لها يعني ان هي بالنسبة له ان هو مثل اعلى في النجاح، وبتستمد مني طاقة ايجابية بتفرحها وبتنجح بيها. كمل وقال تخيل لو النجم او الفنان اللي هو مثلك الاعلى ما يكونش عندك مقدرة مادية انك تجيبه يجيلك فرحك، ولان الفنان ده صدق طاقتك اللي وصلت له من حروف صغيرة ولكن صادقة كل الصدق، فتساعد الظروف الاخرى ان يتم الغاء ميعاد كان مهم عندي من ناس تانية، وتساعدني الظروف ان انا اقدر اساعد واروح لها وابقى فاضي في الساعة دي. فرحت دون مقابل لفرحة آية الطفلة اللي كبرت وطول عمرها بتتمنى اللحظة دي من خلال حروف بسيطة، فاروح وافرحها هي وعريسها الجميل الشاب الطموح المحترم هيمن اللي محبش مثل اللي هو يعتبر مثل اعلى. ولقيت نفسي بحقق لهم امنية من امنيات حياتهم. مش هيفهم الكلام ده، بس دي علاقة صدق في طاقة الحب بيألف قلوبها ربنا عشان الناس تفرح، وفي فرحة بتحليك مش في كامل وعي، مش بتخليك مش في كامل وعيك من كتر ما انت مش مصدق. وده انا قلته في اغنية يا فرحة ويا مش مصدق. ربنا يرزقكم كلكم الفرحة دي. مبروك لحبايب قلبي اخواتي الصغيرين آية وهيمن، حب الناس الطيبة لفرحتكم ما بتتوصفش. طبعا هي ردت وقالت ردا على اللي نشره تامر حسني، انسان قبل ما يكون فنان. لما تامر حسني ينزل ويكتب لي كده اعمل ايه؟ رضاني بعد ما الناس كسرت بخاطري وكسرت فرحتي. ربنا يرضي قلبك زي ما رضتني. اتعلمت منك كتير ولسه بتعلم يا تامر. طبعا هي ارفقت فيديو على حسابها على انستجرام بيشير لوجود تجمهر كبير من الحضور على مسرح قاعة الفرح مع وجود تامر حسني، وعليها قالت لبنت يعني اخوها ان هي تسيب المسرح خوفا عليها. طبعا هو كان حصل منها موقف كده، الناس شافوه ان هي كانت بتزق البنت الصغيرة وبترجعها. الناس طبعا هجمتها، البنت من فرحتها طلعت عشان خاطر تسلم على تامر، الا انها طبعا كانت يعني ايه بتدفعها لورا ان انت لازم تنزلي. وقالت اتفرجوا وشوفوا واحكموا بنفسكم، لو شفت بنتك في مكان عليه هجوم كده هتعملي ايه؟ دي بنت اختي وخايفة عليها اكتر منكم، واظن الفيديو اثبت ده. ركزوا هتلاقوني قلت لها انزلي بسرعة وهو قال لها كده وايده باينة وهو بيشاور لها. دي كانت القصة الكاملة لهجوم الناس على مواقع التواصل الاجتماعي الفيسبوك على يعني على البلوجر آية مكرم أثناء زفافها ومفاجأة تامر حسني ليه على الستيج.